يا ترى ماذا أرى؟ لماذا طيازة بغداد فروخ يطبقون علينا دور السرسرة، وخيرهم طيزي بن طيزي وخنارة، وصرمة صاير بعرض النافورة، وكبيرهم كاتله بالقندرة. نزل عليكم حبش الحلة بسيارة الانترة. هذا المايكرو يشمل شق طيز بغدادي، عندي استعداد العب وياكم تحدي، ولو خيركم طيزي بن طيزي ومجدي، اطق امكم كس الوردي، اقلها على عيره هدي هدي، اشيل صرمك اشمر على السبت العمودي. تعال طيازة دخل تلاميذ يمي بدون اي احراج، انا عمكم بالشد التاج والباج، بس بشرط اخلي طيازتكم بعرض الجراج، ومن شد ما يلحقكم لا قاضي ولا حكم الافراج. تعالوا طيازة بالجروبات، لا تظلون تهوبزون وتطوبزون، وانتم كلكم على طار العير ترهزون، الزم ديوس امهاتكم معلقها على التلفزيون، ومن الشعيرة على كس امهاتكم مثل الحلزون. تعالوا طيازة بغداد اغني على كس امهاتكم، عذبنا الابعاد نار القلب زاد، والطم عليها باسم الكربلاء، غضب رب العباد نزل برض السواد، وخيركم طيزي بن طيزي وعلى امه قوادك، وكس امهاتكم بيدة الحداد، اني امك يد الشاد مسلسل ميمات ومراد. تعال اعلمكم على الشد الاصلي، بس بشرط اضربكم راسي المفرد سوي صلي، خيركم طيزي بن طيزي وخاضع عليه، اخلي طيزه بعرض الجلي. تعال طيازي اخيك دخل لا تضوجك الفروج، لين سبعكم صرمة من عير معوج، اضربكم بعير ياجوج وماجوج، وراح اخليكم من مواقع التواصل تسوون تسجيل خروج. امك تلزم الراسية مال عير وتمصها بكل دقة، راح اشقق كسها بالسكين ام الحلقة، واسوي على كسها ضيم وفلقة، وطوبسها ونيشها بالشقة، وامك تقعد على الخصيان وعلى الشقة. تعال طيازة سبعكم من شبة عيري يتغذى، وامك من شبة عيري تتأذى، وهذا المايك راح نقفله ما حد بعد راح ياخذه. شاو طيازة، ادري بيكم فروخ وما راح تقدرون تردوني، لان خيركم طيزي بن طيزي ودوني، اطقكم بعير حسوني، امك تنيج بستيان وخاز زيتوني.